ورحمة الله وبركاته يا شباب. النهارده هناخد مراجعات على الهندسة الفراغية. ننتبه شوية ونركز. هنبدأ بملخص للوحدة الأولى. احنا عارفين يا شباب النظام الثلاثي في الفراغ، الثلاث محاور س وصاد وعين، كل محورين متعامدين، يعني متعامدين مثنى، يعني كده الزاوية قائمة، كده الزاوية قائمة، كده الزاوية قائمة. يعني المحور عين عمودي على المحور س والمحور صاد، يعني معنى كده المحور عين عمودي على المستوى س صاد، بالنسبة للمحور صاد عمودي على المستوى س عين، المحور س عمودي على المستوى صاد عين. تمام يا شباب؟ النقطة أ يا شباب دي إحداثياتها س واحد صاد واحد عين واحد. طالما ما فيهمش واحد صفر يا شباب، س واحد وصاد واحد وعين واحد، ما فيهمش أي مسقط من دول صفر، يبقى النقطة أ دي تقع في الفراغ. النقطة أ تقع في الفراغ. لو جيت منها يا شباب على س واحد ده اسمها المركبة الجبرية المتجه واو أ على محور السينات. صاد واحد اسمها المركبة الجبرية، عين واحد اسمها المركبة الجبرية، على محور السين، على محور الصاد، على محور العين. يعني معناها الجزء المقطوع من محور السين، والجزء المقطوع من محور الصاد، والجزء المقطوع من محور العين، دي اسمها المركبات الجبرية. طالما مفيش واحد في دول صفر يا شباب، لو اسقطت عمود مش هيجي على واو صاد عمود يا شباب، ده هيجي عمود على المستوى س صاد، عمود على المستوى س صاد، وليس عمود على محور الصادات. يعني لو اسقطنا عمود كده يا شباب هيجي هنا، يبقى دي صورة النقطة أ. تمام يا شباب؟ معايا؟ طيب عاوز احدد بقى يبقى س واحد ده المشوار اللي مشيناه هنا ان كان بالموجب، وهنا ان كان بالسالب. معايا يا شباب؟ يبقى اجي من النقطة دي ارسم موازي لمحور الصادات، ومن هنا ارسم موازي لمحور السينات. يبقى الجزء ده يا شباب عبارة عن صاد واحد، والجزء ده عبارة عن س واحد. تمام؟ والعين اسقط عمود هنا يا شباب كده، يبقى الجزء ده عبارة عن عين واحد. تمام يا شباب؟ دي نقطة في الفراغ. طيب إن كانت السين بقى صفر، يبقى النقطة بتاعتنا تقع في المستوى صاد عين. لو كانت السين بصفر يبقى النقطة في المستوى ده. لو أسقطت منها عمود يا شباب هيجي على محور الصادات. تمام؟ لو الصاد بصفر يا شباب يبقى النقطة في المستوى س عين هنا. لو العين بصفر يبقى المستوى س صاد. تمام يا شباب؟ عرفنا موضوع النقط كده؟ لو جينا وصلنا بقى واو بألف ده اسمه متجه موضع النقطة أ بالنسبة للنقطة واو. لو وصلنا واو أ اسمه متجه موضع النقطة أ بالنسبة للنقطة واو. يعني ده أصبح كده متجه موضع يا شباب. وواو أ ده طالما هو متجه موضع يا شباب بختصره أنا، بكتب مين؟ المتجه أ. يبقى لو كنت اداني المتجه أ يبقى يعرف ان هو واو أ، المتجه ب يعرف ان هو واو ب، المتجه ج يعرف ان هو واو ج، متجه الموضع. تمام يا شباب؟ اللي هو هيكون عبارة عن س واحد وصاد واحد وعين واحد، مركبات المتجه على المحاور يا شباب. تمام كده؟ طيب هنتكلم على ان اي متجه يا شباب مرسوم في الفراغ بيصنع ثلاث زوايا مع الاتجاهات الموجبة للمحاور. بيصنع ثلاث زوايا مع الاتجاهات الموجبة للمحاور. لو مدينا المتجه ده كده يا شباب هنلقاه بيصنع ثلاث زوايا
مع محور السين في زاوية، ومحور الصاد في زاوية، ومحور العين في زاوية. لو خدنا دي يا شباب الزاوية دي مع محور العين بنسميها سيتا عين، ودي مع محور الصاد بنسميها سيتا صاد، والزاوية دي مع محور السين بنسميها سيتا سين. دي اسمها زوايا الاتجاه يا شباب. يبقى أي متجه بيصنع 3 زوايا، سيتا سين وسيتا صاد وسيتا عين، مع الاتجاهات الموجبة للمحاور بنسميها زوايا الاتجاه. زوايا الاتجاه. نخلي بالنا كمان يا شباب كده، لو حبينا نجيب متجه الوحدة في اتجاه المتجه ألف اللي هو واو ألف، بيساوي المتجه ألف على معيار المتجه ألف. ده اسمه متجه وحدة ماشي في اتجاه المتجه ألف. بيساوي يا شباب جتا سيتا سين، وجتا سيتا صاد، وجتا سيتا عين. معنى كده ان هذا المتجه يا شباب هو عبارة عن متجه وحدة. جتا وجتا وجتا عبارة عن متجه وحدة. يعني معنى كده ان لازم معياره يطلع بيساوي 1، واحنا عارفين ان معيار المتجه يا شباب عبارة عن المعيار يا شباب ألف الجذر التربيعي لسين 1 تربيع زائد صاد 1 تربيع زائد عين 1 تربيع. نفس الكلام كده. يعني معنى كده ان جتا سيتا سين ونربحها يا شباب زائد جتا سيتا صاد ونربحها زائد جتا سيتا عين ونربحها، يطلع الكلام ده بيساوي 1 طالما هو متجه مين؟ وحدة. تمام يا شباب معايا كده؟ يبقى جتا وجتا وجتا دول بنسميهم جيوب تمام الاتجاه المتجه. اما سيتا سين وسيتا صاد وسيتا عين بنسميهم زوايا الاتجاه المتجه. من العلاقه دي يا شباب قدامنا كده اهي، اقدر استنتج ان المتجه الف بيساوي معياره في جتا سيتا سين وجتا سيتا صاد وجتا سيتا عين. يبقى اي متجه بيساوي معياره مضروب في متجه جيوب التمام اللي بنصنعها مع الاتجاهات الموجبه للمحاور يا شباب. تمام يا شباب كده؟ بعد كده هيبقى معانا الجمع والطرح الكلام ده كله. احنا هندخل بقى على الضرب القياسي والاتجاه يا شباب. لو جينا كنا معانا المتجه ألف مركباته ألف 1 وألف 2 وألف 3، ومعانا المتجه ب يا شباب ب 1 وب 2 وب 3، وعاوزين ألف ضرب قياسي ب. الناتج هيتم يا شباب ألف 1 في ب 1 زائد ألف 2 في ب 2 زائد ألف 3 في ب 3. يطلع الناتج يا شباب يطلع الناتج معايا يا إما عدد موجب يا إما سالب يا إما صفر. تمام يا شباب؟ طيب ان طلع موجب معناها الزاوية بين ألف وب حادة، وان طلع سالب معناها الزاوية بين ألف وب منفرجة، وان طلع صفر معناها الزاوية بين ألف وب قائمة. يبقى لو كان ألف ضرب قياسي ب يا شباب بيساوي صفر، معناها المتجه ألف عمودي على المتجه ب ما لم يكن أحدهما هو المتجه الصفر. نخلي بالنا يا شباب كده من المعلومة دي. ألف ضرب قياسي ب بيساوي صفر. صفر عدد يا شباب رقم مش متجه، فإن المتجه ألف عمودي على المتجه ب والعكس. تمام يا شباب؟ طيب كمان ألف ضرب قياسي ب بيساوي معيار الألف
في معيار الب في جتا الزاوية الصغرى المحصورة بينهما. جتا الزاوية الصغرى المحصورة بينهما. ومن هنا يا شباب نقدر نجيب جتا سيتا بيساوي أ ضرب قياسي ب على معيار الألف في معيار الب. تمام يا شباب؟ ده بالنسبة للضرب القياسي. طيب تعالوا نشوف مع بعض كده الضرب الاتجاهي لمتجهين. أ ضرب اتجاهي ب يا شباب، أو أ في ب في النظام الثلاثي، يبقى المحدد بتاعنا س ص ع، حيث س وصاد وعين دول اتجاهات وحدة في الاتجاهات الموجبة للمحاور يا شباب. يعني المتجه س ده متجه وحدة هنا، المتجه ص متجه وحدة هنا، المتجه ع متجه وحدة هنا. تمام يا شباب؟ طيب هنا اكتب بقى مركبات المتجه أ اللي هي أ1 أ2 أ3. اكتب مركبات المتجه ب بالترتيب يا شباب، ب1 ب2 ب3. بعد كده بتتم عمليه الضرب يا شباب، الناتج هيطلع متجه. الناتج هيطلع متجه. تمام يا شباب معايا؟ المتجه اللي هيطلع ده يا شباب عمودي على كل من المتجهين أ وب، مما يعني أنه عمودي على المستوى الذي يجمع المتجهين أ وب. تمام يا شباب؟ يبقى أ في ب هيطلع معانا متجه. المتجه الناتج ده هيكون عمود على المتجه أ وكمان عمود على المتجه ب. طالما هو عمود على متجهين في مستوى واحد، يبقى هذا المتجه عمودي على المستوى بالكامل يا شباب. تمام؟ نركز مع بعض شويه. المتجه ع عمود على المتجه ص، والمتجه ع عمود على المتجه س. يبقى المتجه ع عمود على المستوى الذي يجمع المتجهين س وص يا شباب. وطالما هو عمود على المستوى، يبقى لازم يكون عمودي على اي متجه موجود في المستوى. عمود على اي متجه موجود في المستوى. طيب هل لما اضرب س في ص هيطلع ع يا شباب؟ تعال نشوف القاعده اللي احنا خدناها زمان لو كنا فاكرينها يا شباب. ايوه، ادي معانا س، ادي ص، ادي عين. تذكرتوها؟ لما اضرب س في ص ضد عقارب الساعه يطلع الناتج معايا عين يا شباب. والضرب ده ضرب اتجاهي. ص في عين تطلع المتجه س، عين في س يطلع المتجه م ص. لكن لو حاجه كده يا شباب مع عقارب الساعه، لا ده س في عين يساوي سالب ص، عين في ص يساوي سالب س، ص في س يساوي سالب عين يا شباب. يبقى المتجه الناتج من الضرب ده هيكون عمودي على أ وعمودي على ب. تمام يا شباب؟ طيب ده في حالة المحدد. طب ما كمان يا شباب لو خدنا بالنا شوية كده ان أ في ب اجيبها بالقاعدة الثانية، معيار الألف في معيار الب في جيب الزاوية الصغرى المحصورة بينهما يا شباب في اتجاه مين؟ عين أو ي، حيث عين أو ي ده زي ما قلنا دلوقتي يا شباب عمودي على مين؟ على المتجهين أ وب، بس في الحالة دي كمان عمود ومتجه وحدة يا شباب. عمود ومتجه مين؟ وحدة. لكن أ في ب ده الضرب بتاعه أو الناتج بتاعه هيكون عمود بس، مش ضروري يكون متجه وحدة.
لكن ده كده يا شباب عين متجه وحدة عمودي على ألف وب. تمام يا شباب؟ طيب لو جينا خدنا المعيار يا شباب، يبقى معيار ألف في ب هيساوي معيار الألف في معيار الب في جا الزاوية المحصورة بينهم معيار العين بواحد طالما وحدة، ومنها جا سيتا تساوي معيار ألف في ب على معيار الألف في معيار الب. تمام يا شباب؟ يبقى في فرق بين جا وجتا. جتا في الضرب القياسي وجا في الضرب مين؟ الاتجاه يا شباب. وزي ما احنا شايفين معيار ومعيار يعني معناها يطلع يجي الزاويه دي موجب. يعني احنا بندور على الزاويه الايه؟ الصغرى يا شباب بين المتجهين. تمام يا شباب كده؟ بالنسبه للضرب القياسي والضرب الاتجاهي. طيب تعالوا نتكلم كمان على ألف في ب ده لما يطلع ناتج معيار في معيار في جا. في جا عندنا هنا يا شباب يبقى معناها ممكن تبقى موجبه وممكن تبقى سالبه وممكن تبقى صفر. يبقى ألف في ب الناتج بتاعها يا شباب هيطلع متجه يا اما عدد في عين يا اما سالب عدد في عين يا اما هيطلع المتجه الصفري. يا اما هيطلع المتجه ايه؟ الصفري. ولما يطلع المتجه الصفري اللي حاصل ضربهم يا شباب يعني ألف ضرب اتجاه ب يساوي المتجه الصفري، معناها المتجه ألف يوازي المتجه ب. يبقى ألف ضرب قياسي ب يساوي صفر، معناها ألف عمود على ب. أما ألف في ب ضرب اتجاه يساوي المتجه الصفري، معناها المتجه ألف يوازي المتجه ب يا شباب. تمام إن شاء الله. كمان يا شباب ملاحظات، ألف ضرب قياسي ب يساوي ب ضرب قياسي ألف، بينما ألف ضرب اتجاه ب يساوي سالب ب ضرب اتجاه ألف. تمام يا شباب معايا؟ ألف ضرب قياسي ب هي ب ضرب قياسي ألف، أما ألف في ب يساوي سالب ب في ألف. طيب كمان يا شباب ألف ضرب قياسي ألف معناها معيار المتجه ألف تربيع، معناها مربع معيار المتجه ألف. يعني لما أجي أقول لك بقى معايا ألف زائد ب هنا في المعيار كده دول متجهين والمعيار ده مربع، افهم ان المتجه ألف زائد ب ده مضروب قياسيا في نفسه. يعني معناها ألف زائد ب ضرب قياسي ألف زائد ب. ولما يتم الضرب يا شباب هيبقى ألف ضرب قياسي ألف معناها معيار الألف تربيع زي ما اتفقنا اهو. ب ضرب قياسي ب معناها معيار الب تربيع، زائد ألف ضرب قياسي ب زائد ألف ضرب قياسي ب معناها 2 ألف ضرب قياسي ب، اللي هي دي يا شباب خدناها دلوقتي عبارة عن 2 معيار الألف في معيار الب في جتا الزاوية المحصورة بينهما. تمام يا شباب؟ لكن بقى ألف ضرب اتجاهي ألف دول منطبقين على بعض يا شباب، يعني الزاوية اللي بينهم صفر، يبقى الناتج هيطلع المتجه الصفري. معايا يا شباب؟ طب عاوزين نعرف بقى الزاوية بين متجهين حدها من فين لفين؟ الزاوية بين أي متجهين يا شباب أكبر من أو تساوي صفر، أقل من أو تساوي 180 درجة. الزاوية بين متجهين من صفر إلى 180 يعني مش هتزيد عن 180. لما يكون متجهين مع بعض في نفس الاتجاه يا شباب الزاوية بينهم صفر. لما يكون متجهين عكس بعض في الاتجاه الزاوية بينهم 180.
وبعد كده ما بينهما يا شباب. تمام يا شباب؟ طيب احنا قلنا ان اي متجه يا شباب بيصنع 3 زوايا مع المحاور سيتا س وسيتا ص وسيتا ع. لو مجموع اي زاويتين يا شباب، لو مجموع اي زاويتين طلع 90 درجة، يبقى اذا الزاوية الثالثة لازم تبقى 90 درجة. لو اي زاويتين مجموعهم 90 يبقى الزاوية الثالثة لازم تكون 90. يعني لو قلت لك الزوايا 30 و60 تقول لي الثالثة على طول 90 درجة. لو قلت لك 45 و45 يبقى الثالثة على طول 90 درجة. ليه؟ ايوه، عشان مربع زائد مربع زائد مربع للجتا، جتا تربيع سيتا س زائد جتا تربيع سيتا ص زائد جتا تربيع سيتا ع بيساوي 1 يا شباب. تمام؟ لما ربع واجمع بالزوايا دي هيطلع معايا جتا سيتا بيساوي 0. جتا سيتا بيساوي 0. والزاوية اللي يبقى امامها 0 يا شباب يا اما 90 يا اما 270. تمام؟ طب احنا لسه بنقول من كام لكام؟ ايوه، يبقى الزاوية الثالثة تكون 90 درجة يا شباب. تمام كده ان شاء الله. نتكلم بقى يا شباب على الضرب الثلاثي القياسي. المتجه أ يساوي أ1 أ2 أ3. المتجه ب يساوي ب1 ب2 ب3. المتجه ج ج1 ج2 ج3. أ ضرب قياسي ب في ج يا شباب، الضرب الثلاثي القياسي. يطلع الناتج معانا قيمة المحدد أ1 أ2 أ3 ب1 ب2 ب3 ج1 ج2 ج3. تمام يا شباب كده معايا؟ يعني ده يا شباب الضرب الثلاثي القياسي. الناتج بتاعه عبارة عن عدد حقيقي، يا اما هيكون موجب يا اما هيكون سالب يا اما هيكون صفر. تمام يا شباب؟ طيب حجم متوازي السطوح اللي فيه متجهات أ وب وج 3 أضلاع متجاورة من أضلاع يا شباب. حجم متوازي السطوح يساوي أ ضرب قياسي ب في ج، بس اخذ المقياس بتاعه يا شباب. مقياس أ ضرب قياسي ب في ج يديني حجم متوازي السطوح. لكن لو جيت خدت أ في ب يا شباب كده ضرب اتجاه المتجهين وخدت معياره، ده عبارة عن مساحة متوازي الأضلاع الذي فيه أ وب ضلعين متجاورين من أضلاعه، أو عبارة عن ضعف مساحة المثلث الذي فيه ضلعين من أضلاعه هم المتجهين أ وب يا شباب. تمام؟ طيب احنا قلنا لو متجه أ كان بيوازي المتجه ب يا شباب، يبقى ممكن اخليها بقى فرض من عندي ان المتجه ب يساوي كاف في المتجه أ. المتجه ب يساوي كاف في المتجه أ، حيث كاف ده عدد حقيقي لا يساوي 0. يبقى يا اما هيكون كاف ده عدد موجب، يبقى أ وب في نفس الاتجاه، يا اما كاف ده هيكون اقل من الصفر عدد سالب، يبقى المتجه أ وب متضادان في الاتجاه. تمام يا شباب معايا كده؟ نبدأ 2 أ1 على ب1 تساوي أ2 على ب2 يساوي أ3 على ب3. ده لو كان المتجهين دول متوازيين يا شباب.
ألف واحد وألف اثنين وألف ثلاثة مركبات ألف، ب واحد وب اثنين وب ثلاثة مركبات المتجه ب. تمام يا شباب؟ نتكلم على المركبة الجبرية يا شباب أو المسقط الجبري. المركبة الجبرية أو المسقط الجبري. المركبة الجبرية أو المسقط الجبري للمتجه ألف في اتجاه المتجه ب أو على المتجه ب. يعني يا شباب أنا عملت كده، النقطة دي واو وده المتجه ب وده المتجه ألف، وبينهم الزاوية ولتكن سيتا يا شباب. تمام؟ يبقى ده المتجه ألف وده المتجه ب وبينهم زاوية ولتكن سيتا. بيقول لك عاوز منك مسقط المتجه ده على المتجه ده. مسقط أو اسمها المركبة الجبرية. يعني من واو هسقط عمود على المتجه ب، ومن آخر المتجه ده هسقط عمود على المتجه ب. الجزء ده يا شباب اسمه المسقط. سميناها دي جيم. يبقى الجزء واو جيم ده هو طول مسقط المتجه ألف على المتجه ب. طب هجيبه ازاي؟ انت شايف ان قدامك ان واو جيم ده مجاور للزاوية سيتا. مجاور للزاوية سيتا، يبقى هيساوي طول الوتر ايوه في جتا سيتا. يبقى مسقط المتجه ألف في اتجاه المتجه ب يا شباب هيساوي ايوه معيار المتجه ألف في جتا سيتا. معيار المتجه ألف في جتا سيتا اللي هي بتساوي يا شباب بقى دي ألف ضرب قياسي ب على معيار الب. ألف ضرب قياسي ب على معيار الب يديني المركبة الجبرية أو المسقط الجبري للمتجه ألف على المتجه مين؟ ب. طيب كمان بيقول لي إيه؟ حول لي بدل المركبة الجبرية دي إلى متجه في اتجاه الب. يعني عم خليه لي كده بقى متجه في اتجاه الب. اسمها المركبة الاتجاهية يا شباب. المركبة الاتجاهية للمتجه ألف على المتجه ب أو في اتجاه المتجه ب. يبقى معناها هتاخده هو مقداره قد ايه وتضربه في مين؟ في متجه الوحدة في اتجاه الب. أنا عاوز أحول جيم واو ده من كمية قياسية إلى متجه، بس يظل معياره أو يظل طوله ألف جتا سيتا. يبقى أنا هاخد بقى المتجه ده وأضربه في متجه الوحدة في اتجاه الب اللي هو ب على معيار الب يا شباب. يبقى أنا هاخد المركبة الجبرية دي اللي هي ألف ضرب قياسي ب على معيار الب واضربها في مين؟ متجه الوحدة في اتجاه الب اللي هو المتجه ب على معيار المتجه ب. ولو عملنا عملية الضرب يا شباب يبقى ألف ضرب قياسي ب على معيار الب تربيع لأن دول أعداد. والناتج اللي يطلع بعد الضربية دي والحسبة دي يا شباب هيطلع عدد مضروب في المتجه مين؟ ب. دي اسمها المركبة الاتجاهية للمتجه ألف في اتجاه المتجه ب. تمام يا شباب؟ طيب بقى معانا بقى الكرة. لو الكرة خدنا مركزها يا شباب لام وكاف ونون، ده مركز الكرة. يبقى الصورة القياسية يا شباب بتاعتها س ناقص لام الكل أس 2 زائد صاد ناقص كاف الكل أس 2 زائد عين ناقص نون الكل أس 2 بيساوي نق تربيع، ونق ده نصف عضو الكرة يا شباب، وده المركز بتاعها. لو المعادلة دي قدام يا شباب كده هاخد ده بعكس الإشارة بعكس الإشارة بعكس الإشارة، يبقى هو إحداثيات مركز الكرة يا شباب. الرقم الموجود بقى هنا يبقى هو مربع نص القطر.
تمام يا شباب؟ طيب كمان الصورة العامة يا شباب س تربيع زائد ص تربيع زائد ع تربيع زائد 2 لام س زائد 2 كاف ص زائد 2 نون عين زائد د بيساوي صفر. دي الصورة العامة يا شباب. وخلي بالنا ان معامل س تربيع ومعامل ص تربيع ومعامل ع تربيع لازم يبقوا متساويين يا شباب، لازم يبقوا متساويين. طيب ان كان واحد نشتغل بعد المعادلة دي على طول. طب وان كان رقم بقى غير واحد نقسم الاول عليه يا شباب وبعدين نبدا نشتغل على المعادله. لو خدنا ده قسمناه على 2 بعكس الاشاره، كذلك بعكس الاشاره، كذلك بعكس الاشاره، انا هجيب احداثيات الماده يا شباب. يبقى معامل س على 2 ونغير اشارته، معامل ص على 2 ونغير اشارته، معامل ع على 2 ونغير اشارته. هنجيب احداثيات مركز الكرة يا شباب. طب من هنا انا عاوز احسب نص قطر الكرة. نق يساوي الجذر التربيعي لام تربيع زائد كاف تربيع زائد نون تربيع ناقص د يا شباب. ناقص د، يعني لازم المقدار ده هتبقى عندي كرة لازم يكون اكبر من الصفر، لازم يكون اكبر من الصفر. تمام يا شباب كده؟ ده عبارة عن ملخص للوحدة الأولى، ملخص للوحدة الأولى. إن شاء الله يا شباب يكون فهمنا ملخص النهارده. الحلقة القادمة إن شاء الله هنبدأ تمارين على الوحدة الأولى. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.